السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں راقی محمد رمان ظہور آپ سے مخاطب ہوں۔ اس دم کے سننے سے انشاءاللہ جو جنات جسم کے اندر ہیں انشاءاللہ جادو کے ذریعے آئے ہیں یا خود پیچھے لگے ہیں، یہ نکل جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ یہ اس دم کا مقابلہ نہیں کر سکتے۔ بہت ہی پاورفل دم ہے۔ آپ کے سینے کے اندر جکڑن ہے، سینے کو، دل کو کسی نے تھاما ہوا ہے، پکڑا ہوا ہے، جکڑا ہوا ہے، گریں لگی ہیں، دماغ کو جکڑا ہوا ہے، پیٹ کے اندر مسئلہ ہے، کمر میں ہے، انشاءاللہ اس دم کے سننے سے میرے اللہ کے فضل و کرم سے پورے جسم میں جہاں جہاں جادو اور جنات کا اثر ہے یہ خارج بھی ہوگا، نکلے گا بھی، اور انشاءاللہ جو جنات اندر بندے ہوئے ہیں یہ کھل بھی جائیں گے انشاءاللہ۔ اس دم کو مکمل سنیں، کم از کم 7 دن تک صبح و شام سنیں، اللہ پاک آپ کو مکمل شفا دیں گے۔ زیادہ سے زیادہ اس دم کو شیئر بھی کریں تاکہ آپ کو بھی اس صدقہ جاریہ میں آپ کا بھی حصہ ڈلے اور اللہ تعالیٰ اجر عظیم دے۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفاثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ فَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ فَمَا اسْتَطَاعُوا أَن يَظْهَرُوهُ وَمَا اسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا فَمَا اسْتَطَاعُوا أَن يَظْهَرُوهُ وَمَا اسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا فَمَا اسْتَطَاعُوا أَن يَظْهَرُوهُ وَمَا اسْتَطَاعُوا لَهُ نَقْبًا اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ الْحَيُّ الْقَيُّومُ قَانَتِ الْوُجُوهُ لِلْحَيِّ الْقَيُّومِ بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم یا رب لک الحمد کما ينبغي لجلال وجهك وعظیم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ونصانا ما في صدورهم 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 الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ونزعنا ما في صدورهم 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 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا ونصانا ما في صدورهم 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 بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن
यदुम अल्लाह इलाहन आखरा ला बुरहान लहू बिही फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बि इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून वक़ुर रब्बिग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तअल्लाहुल मालिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यदुम अल्लाह इलाहन आखरा ला बुरहान लहू बिही फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बि इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून वक़ुर रब्बिग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मा इक्तसबत रब्बना ला तुअख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताअना रब्बना व ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना व ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तअल्लाहुल मालिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यदुम अल्लाह इलाहन आखरा ला बुरहान लहू बिही फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बि इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून वक़ुर रब्बिग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तअल्लाहुल मालिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यदुम अल्लाह इलाहन आखरा ला बुरहान लहू बिही फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बि इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून वक़ुर रब्बिग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अफ़हसिबतुम अन्नमा खलक़नाकुम अबसन वअन्नकुम इलैना ला तुरजऊन फ़तअल्लाहुल मालिकुल हक़ ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल करीम व मन यदुम अल्लाह इलाहन आखरा ला बुरहान लहू बिही फइन्नमा हिसाबुहु इंदा रब्बि इन्नहु लयुफ्लिहुल काफिरून वक़ुर रब्बिग़फिर वरहम वअन्त खैरुर राहिमीन। आमनर रसूलु बिमा उन्ज़िला इलैहि मिन रब्बिहि वल मुमिनून कुल्लुन आमना बिल्लाहि व मलाइकतिहि व कुतुबिहि व रुसुलिहि ला नुफ़र्रिक़ु बैना अहदिन मिन रुसुलिहि व क़ालू समिअना व अताअना ग़ुफ़्रानक रब्बना व इलैकल मसीर। ला युकल्लिफ़ुल्लाहु नफ़्सन इल्ला वुस्अहा लहा मा कसबत व अलैहा मा इक्तसबत रब्बना ला तुअख़िज़ना इन नसीना व अख़्ताअना रब्बना ला तहमिल अलैना इसरन कमा हमलतहु अलल लज़ीना मिन क़ब्लिना रब्बना ला तुहम्मिलना मा ला ताक़त लना बिहि वाफ़ु अन्ना वग़फ़िर लना वरहमना अंत मौलाना फ़ंसुरना अलल क़ौमिल काफ़िरीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा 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 ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा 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 व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा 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 व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा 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 इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा। इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा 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 रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद इन्ना बत्शा रब्बिका लशदीद व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा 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 व अख़रजतिल
وأخرجت الأرض أثقالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاثه أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 فتعالى له الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى له الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل ربي اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض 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 أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض
أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أثقالها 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 أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم إني أسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الحنان لا إله إلا أنت الحنان بديع السماوات والأرض ذو الجلال والإكرام يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك يا رب لك لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أفحسبتم أنما خلقناكم وبث وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله المالك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفاسه وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها أخرجت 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 الأرض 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 ونزعنا ما في صدورهم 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 وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أخرجت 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 الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله
Bismillahirrahmanirrahim. وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه المؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه
رسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت عليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها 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 إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أخرجت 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 الأرض أثقالها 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 أخرجت الأرض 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 أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان يرسل إليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران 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 يرسل إليكما شواظ من نار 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 ونحاس فلا تنتصران أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم وبث أنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم وبث أنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أخرجت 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 الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرج أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن أخرجت الأثقالها أخرجت الأثقالها بسم الله الرحمن الرحيم أخرجت الأرض أثقالها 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 أخرجت الأرض
أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها آمن الرسول بما أنزل إليه من رب المؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحملنا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت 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 لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين أخرجت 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 بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 أخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض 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 أخرجت الأرض وأخرجت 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 الأرض أخرجت الأرض وأثقالها وأخرجت الأرض وأثقالها بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من رب المؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحملنا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 أفحسبتم أنما خلقناكم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون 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 فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو من لا إله آخر لا برهان به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ونزعنا ما في صدورهم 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 ونزعना ما फी सुदूरिहिम वनज़ाना मा फी सुदूरिहिम। अल्लाह खींच के निकाल ले, अल्लाह जितने शयातीन जिस्म के अंदर हैं खींच के निकाल ले, अल्लाह खींच के निकाल दे। वनज़ाना मा फी
صدورهم ونزعنا ما في صدورهم ونزعنا ما في صدورهم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 ونزعنا ما في صدورهم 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 آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحملنا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون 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 كافرون كافرون لا يفلح الكافرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل يا رزاق يا قادر يا نافع يا قهار يا جبار إذا زلزلت بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها الله لا إله إلا هو الحي القيوم وأخرجت الأرض أثقالها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأخرجت الأرض أثقالها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أخرجت الأرض أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها أخرجت الأرض أثقالها بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من رب المؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها
ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها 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 ونزعنا ما في صدورهم ونزعنا ما في صدورهم ونزعنا ما في صدورهم وأخرجت الأرض أثقالها وبسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها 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 بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين وأخرجت الأرض أثقالها لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لذائقون بأضل بسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها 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 بسم الله الرحمن الرحيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت ولها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به فاعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم وبث أنكم إلينا لا ترجعون فتعالى له الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وأخرجت الأرض أثقالها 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 وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها ونزعنا ما في صدورهم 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 بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا الكواكب انتصرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا القبور بعثرت وإذا بسم الله الرحمن الرحيم وإذا القبور بعثرت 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 علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي سورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين كراما كاتبين كراما كاتبين كراما كاتبين كراما كاتبين إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض أثقالها وأخرجت الأرض وأخرجت الأرض أثقالها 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 لله ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون
فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه ليفلح الكافرون إنه ليفلح الكافرون ونزعنا ما في صدورهم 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 نزعنا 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 ما في صدورهم ونزعنا ما في صدورهم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ونزعنا ما في صدورهم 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 آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا لا تحملنا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين بسم الله الرحمن الرحيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو الله إلها آخر لا برهان له فإنما حسابه عند ربه إنه ليفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم ونزعنا ما في صدورهم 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 ونزعنا ما في صدورهم